سلام، مرحبا بالجميع، مرحبا بكم في عالمكم عالم دعدوعة. جيتكم نهار اليوم باش نشارك معكم طريقتي في تحضير معجون الكابويا او القرع الاحمر كما يسمى في بعض المناطق باش يفهمونا كامل. هاد المعجون اللي كانت طلبته مني اختي وصديقتي وحبيبتي ام حذيفه، اللي نقول لها ان شاء الله يا ربي تبعي هاد لا فيديو ونطلبوا الشفاء العاجل للابن ديالها حذيفه، كان دار عمليه. نقولوا ان شاء الله يا ربي يشفيه ويخفف عليه ويشفيه هو وجميع مرضى امه سيدنا محمد عليه الف صلاه وازكى السلام. نحتاج المقادير وما نطولش عليكم. عندي كابويا بطبيعه الحال او القرع الاحمر، كنت غسلتها نقيتها وقطعتها هكذا مربعات، يعني تقطيع عشوائي اكيد، لكن ننصحكم انكم تقطعوها رقيقه. علاش؟ باش تدبال معاكم، لانه الكابويا على بالكم شويه فيها هي بون تمتم الذوب، بصح هذا القشر التحتاني الجزء التحتاني يكون شويه قاسي، لذلك قطعوها رقيقه باش تدبال معاكم وما تاخذش معاكم وقت طويل. نحتاج كذلك سكر، ونحتاج المقدار من سكر الفانيليا. واش نقول لكم بالنسبه للمقادير؟ نقول لكم يعني هاد المعجون تاع الكابويا من بين المعاجن اللي ما نوزنوهمش. علاش؟ لانه الكابويا كما تعرفوا كاين كابويا الحلوه، كاين الكابويا اللي تجي صمطه، كاين الكابويا الثاني اللي تجي مره. لذلك انا مبدئيا واش نديرو؟ ناخذ مقدار تاع الكابويا النصف ديالو نديروه سكر، هذا مبدئيا، يعني مبدئيا مقدار الكابويا نصف السكر هو نصف المقدار تاع الكابويا. لانه علاش قلت لكم الكابويا هنا ما ناخذهاش بالميزان، ناخذها بالعبار. مثلا هاد الاناء هدايا ياخذ لي هاد المقدار تاع الكابويا، النصف ديالو نديرو سكر، هذا بالمعيار بالعبار ماشي بالميزان. من بعد السكر يعني نذوقوه، اللي تحب يعني تضيف له اكثر لها ذلك. ايضا سكر الفانيليا يعني قد ما ديروا قد ما حيعطيكم بنه. وايضا اللي عندها ثاني نوصيكم اللي عندها مبشور البرتقال تقدر تضيفوا لهذا المعجون. نبداو على بركه الله. بسم الله. نحط الكابويا ديالي في كاسرونه هكذا، نضيف عليها السكر، نحط جميع المقادير هكذا، نضيف عليها سكر الفانيليا، نخلطهم هنا يعني شويه، نخلطهم قليلا هكذا. ندير لكم يعني لا كاميرا برك هكذا. انا نخلطهم جيدا. من بعد واش ندير؟ يعني ما يغركمش هذا المقدار، دوك تشوفوا يعني الكابويا في المعجون ديالها ما تجيش زاكيه، تجي شويه باش تعطيكم كميه كبيره. لذلك اللي يحب يدير كونتيتي لازم يكثر الكابويا ديالو. الان بعد ما نخلطهم نديهم نحطهم فوق النار بعد ما تدبل النار متوسطه. ثاني ناكد عليكم بعد ما تبدا تدبل الكابويا تطلق الماء ديالها. نتلاقاو مجددا. فوالا اعزائي، شوفوا الكابويا تاعنا كي حطيناها، يعني كانت الكاسرونه حتى لهنا كانت معمره. شوفوا كيفاش الكابويا طلقت الماء ديالها، السكر طلق الماء ديالو. والان نعطيكم نصيحتين، سواء تقدروا ترحيوها هكذا بالبغا ما باش كيفاش كل واحد كيفاش يسميه، سواء ترحيوها بالبغا وتعاودوا تردوها تعقد حتى تشرب بالماء، سواء تخلوها هكذا حتى كي تذوب تماما وتتقال وتنشف. يعني طريقتين، سواء قلت لكم ترحوها سواء تخلوها هكذا. ونصيحه كذلك ما قلتها لكمش من قبل، اي معجون ديروه لازم طيبوه في كاسرونه تكون ثقيله، هذا من جهه. من جهه ثانيه كي تبدا الكابويا يعني تذوب وتبدا تعقد لازم يكون التحريك ما تغفلوش عليها، كل 2 دقائق عسوها لانها تلصق. لذلك يعني التحريك لازم يكون على طول كي تبدا تعقد. وقلت لكم ايضا تقدروا ترحوها بالبغا وتردوها تنشف وتعقد. يرجع لكم نتلاقاو من بعد ان شاء الله. فوالا اعزائي، انا بعد ما وريتها لكم شفتوا هذاك الماء اللي كان فيها مقبله كي قلت لكم كابويا طلقت ماها والسكر طلق ماه. انا مع الاول كنت حنخليها تذوب لي وحدها، لكن عاودت بطلت رايي درت فيها هي رحيتها بالبي او البغا هاوليك، يعني مازال اثار فيه ما طمستش الاثار.
لذلك رحيتها به يعني برك باش تزرب لي وما تبطاش. هي من الاحسن ترحيوها ما تاخذش معكم وقت كثير. شوفوا يعني هذاك المكان اللي كان مقبل شوفوا كي ترحات ما ولاش يبان. انا الان حنخليها تزيد تعقد لي ميم با 5 دقائق، لانه لازم تخلوها شويه هكذا، خاطر هي كي تبرد حتزيد تعقد تشد روحها تعقد مليح. لو كان تخلوها تنشف اكثر من الحق المعجون ديالكم راح يجي ثقيل كثير، لذلك تخلوها شويه هكا. انا يا ربي واحد 2 دقائق برك ونطفي عليها ونتلاقاو اثناء التقديم باذن الله. فوالا اعزائي المعجون ديالنا بعد ما خليناه زاد يعقد شويه هاوليك جاهز امامنا. شوفوا القوام ديالو، فوالا شفتوا انا شحال خليته. شوفوا القوام ديالو، قلت لكم كي يبرد راح يزيد يشد روحه، لذلك ما تخلوهش. انا كيما وريت لكم زدت عليها 2 دقائق برك وطفيت. شوفوا القوام تاع معجون الكابويه ديالنا كيفاش يجي. الكميه هذيك اللي درتها معاكم شوفوا شحال عطاتني. هاد 4 بلارات، هاد 3 وهاد صغيره، يعني الحمد لله طرح فيها ربي البركه. نقول لكم صدقوني هذا معجون يعني راح اي واحد ياكلو عندكم ماوش راح يفيق بلي كابويه. ما تقولوش لضيافكم طيبتوا لهم الكابويه وخلوهم يقدموا لكم اقتراحات. انا شخصيا جميع الكلاه عندي ساعه يقولوا لي اجا، ساعه يقولوا لي تفاح، ساعه يقولوا لي تشينا، ساعه حتى كي نقول لهم انا كابويه باش يعرفوه بلي معجون الكابويه. لذلك نقترح عليكم تجربوه، وكذلك نعاود نذكركم ونقول لكم اللي عندها مبشور حبه قارص تضيفوا ليها، كذلك راح يعطيها طعم الشباب. عفوا مبشور حبه تشينا راح يعطيها جو شباب بالبزاف. نقول لكم مجددا نتمنى انه الوصفه تاع نهار اليوم نالت الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو لاحق. سلام.